معنى كلام عزرا على بلاطة كده انهم كشفوني. طب وايه يعني؟ العمر واحد والرب واحد. انا دلوقتي في اسرائيل، وادي الفاس جت في الراس، ولا مفر، يا غالب يا مغلوب. الله يرحمك يا طارق يا ابن زياد. العدو امامكم والبحر من ورائكم، يبقى ما فيش قدامي غير اني احارب وانتصر. ويا انا يا هما. السيد زقون هناك اهو. أدون ديفيد تشارلي سمحون. أنا. أخيراً أخيراً. أهلاً بك في وطني أدون سمحون. شكراً. أنا يعقوب سويفي، وأنا مكلف باستقبالك أدون سمحون. أدون سمحون، تفضل معك. تفضل أدون سبب التكدس ده كله. اللي واقفين هناك دول اللي اختاروا انهم يروحوا الكوبتسين. دول طبعا اللي هتبعتوهم على المشاف. بالظبط. اقدر اعرف في اي اتجاه هنمشي يا سيد يعقوب؟ اتفضل ادون سمحون، اتفضل.